اقترحت عليه انه خصل اذا حابة انت تغيري. فمرت عمي متخيلين انه هي ما انا عامله خصل من لما كانت بحلب، انه بس هيك، عرفتوا؟ فقالت لانه عادي شعرك بيتحمل ما شاء الله واحسن من السنة الماضية كمان. فعملت لها شوية خصل، وبعد شوي رح تصبغ لها السمع غسلت الخصل. عجقه ما شاء الله ما شاء الله، الله يرزقهم كثير كثير عجقه بالصالون هذا. فالمهم يعني نزل حتى مرة اظافيري، فهلا جاي بس تبرد لي اياهم شيل. طلعوا كيف نازلين، مستحيل يضاينوني بالسفره، مستحيل والله. مرقوني البنات حرام، انا الحق علي ماني اخذه موعد. انا مرت عمي اخذت لها موعد من 10 ايام، متخيلين؟ فامبارحه بالليل بعثت لها قلت لها في موعد للاظافير، قالت لي والله full بس رح احاول اني امرقك. فعن جد كثير ما شاء الله عجقه. فهلا حماتي عم تعمل شعراتها خصل، بعد شوي بدها تغسلهم وبعدها رح تعمل الصبغه. بصراحة كثير متحمسة اشوف شعرات حماتي. السنة الماضية خبرتكم عملت شعراتها بالصبغه، طلعوا بيسطلوا كثير كانوا حلوين. فحساوي الاظافير بس لسه محتارة شو بدي اساوي، بس هلا كروت يلا على المطبخ، يلا على المطبخ، مالك لابس شورت اليوم غريبة. يلا يلا حبيبي، يلا شوف شو لازمك اغراض، يلا شوفي شو لازمك، شوف شو لازمك اغراض بسرعة حبيبي، يلا حبيبي يلا. طلعت امي لسه متأخرة على اساس بدها تعمل هاي رايت، راحت بدها تسحب خصل وتعرفوني. هاتوا العون، انا بعرف شلون اطبق. بدنا نفطر يا اخي، قرب يقدم ست راسي. نحن كمان نعجبكم. هاي لحمه. قال لي انت قلت لي بدك لحمه ناعمة؟ لك في عنا هذا الفروج الاسباني عم يدعي علينا، جلد المسكين. هاي لحمه ناعمة. تعال خذ هاي هي. ايوه هاي هي. هاي خذ هاي كمان. الدجاج الاسباني بقدر اسوي لك اياه مع بربكه وليمون وبرتقال. بس شلون بده يدوب؟ انا بدوبه. لا تاكل همي. شو بتعمل فيه؟ بحطه اياه بالميكروويف. لحظة، امبارح اكلنا دجاج، لا اليوم بدي اكل لحم. وين هاي اللحم؟ ورجينا قولي على بعضي. شوف لي هدول ايش؟ هدول ظهرات مبينين ولا رقبات؟ هدول لا ظهرات. في عنا هون موزات شو بدك تسوي فيهم؟ ما بعرف ما بعرف، المهم لحم. ان شاء الله هدول ظهرات، لا هدول كتاف. خذ. تمام. اعطيني الموزات، اعطيني اياهم، خبيهم علي. Bu anlık bir شو مالنا عم نطبخ نحن الشباب يعني؟ اي والله بنطبخ احسن منكم وقت الجد، شو مفكرين؟ بنعرف نفرك سجاد، بنعرف ننظف، بنعرف نرتب، بنعرف كل شيء. ها في بانجان؟ لا بدي كمان اذا بدنا لسه بدك كمان؟ اذا بدنا نسوي شاطر كبير، ايه مشان بدي اشويهم. شغل فحم كمان؟ لا شويهم بالفرن. ايه مشويهم بالفرن. شويهم بالفرن. ايه. يلا حبيبي يلا. بس بدك لبن انت هلا. بدي بندورة. ما في بندورة؟ مشان اوصي لك عليهم مرة واحدة. يلا شوف ايش لازمك اغراض بسرعة. ما في، ما في بندورة. ما في بندورة. طيب هون شو عنا؟ هون في عنا هدول كتف. كتف. هدول كتف. هون شلون بدنا نعرف ايش في؟ هذا فقرات الظهر. شو؟ فقرات. رجع عيد، رجع عيد. شو؟ فقرات الظهر. فقرات الظهر، ايه فقرات الظهر. ورجيني ايه مبينين ظهريات. خلص حلو حلو حلو. معلم حطهم على المي الباردة خلي يحلوا. ما يحلوهم بمي سخنة وتكتر البكتيريا. حماتي اللي انت حياتي، خلص نحن بنتصرف. تمام تعال ايش شلون؟ بس قل لي اي عم ايش بدك؟ طلع لحمة خلص عندي. ولا لا، او اذا رح لحق بالاحرى كمان فينا نقول، لانه متاخرين، ال highlight بياخذ وقت، عرفتوا كيف؟ فمرت عمي حرام ما لها خبر انه كل شيء بياخذ وقت. قلت لها عادي ما بأثر، يعني يا بطبخ شي شغله يا بيطلب جاهز يا بنطلع برا البيت، ما لها القصة. هلا الساعة 2، يعني لو رحنا على الساعة 4 بلحق اطبخ، اذا ضريت نطلع بنطلع، فانا ما عندي مشكلة. بس هلا بنشوف اذا في شي موديل، شي شغلة، الالوان اليوري او French. عم شوف موديلات للاظافير وانه شو ممكن اعمل شي يناسب كل يوم، يعني لكل شي مو بس كل يوم. شوفوا في عنا هذا مهضوم هيك جاي بيج وابيض تقريبا. في عنا هذا حبيته. احنا لازم نحس في بعض. شايفين؟ فرجيكم اياه. ياي شايفين كيف هيك جاي لونه حلو، يعني French بس انه مو ابيض، هيك لون ذهبي مدري كيف جاي حلو. هدول عاملينهم من قبل. okay شو في عنا؟ هلا عند ماما عاملته. شايفين كلهم اظافر، وصفات مع وصفات، حساب سند حساب سند للوصفات والاكلات والموديلات الشعر. مارح والله باعتها من قبل انا، شايفين عاجبني من قبل. ما بعرف شو رأيكم، الاول ولا الثاني ولا اعمل French ولا لولي؟ اشوف اذا بيطلع قدامي اشياء ثانية. هلا هذا عاملته، هذا كمان حلو، شايفين كمان حلوين. خلي الأظافير هيك ولا اساويهم مثل هيك، يعني البردة تبعيتهم. انا بحب اظافيري هيك، ما بعرف ليش. نعمل اظافير القطة. ها يلا نقوم، صار دوري لحتى اعمل شعراتي. كلهم كيف هون رح فرجيكم اياه بعد ما نخلص، او دقيقة اصور لكم اياه بدون فلتر. كمان الاضاءة بتلعب دور. لا يا خصلة ما تقربي عليها ثواني. شايفين لون الخصلة كيف؟ هيك على صفار جاي، هلا بفرجيكم اياها بعدين. شايفين لون الخصلة كيف؟ هيك على صفار جاي، هلا بفرجيكم اياها. اول رنساج شغلته 5 دقايق مو اكثر، شايفين بس بغسلوا الشعر يعني، وبيحطوا اكيد يعني انا ما بعرف شو بيحطوا، بس بيحطوا صبغة وشي ثاني. okay. You introduce your buddy to شايفين بتمشط الشعر، بحطهم على الخصل هيك، بتركهم لحتى يغمقوا بالشي اللي انا بدي اياه، يعني هيك بس انا عم بدي اياهم يغمقوا لانه انا ممكن بتحمم تفتح الخصل. الله عليك يا جود، جودي يا حبيبتي بالموضوع، جودي لقلك. ايوه مع انه قالت لي نادو والله لا تساويهم انه حلوين كثير الخصل، قلت لها والله عم يفتحوا كثير وانا ما عم بحبهم لهالدرجة فاتحين. قالت لي بيجننوا الخصل، عم تعملوا لي مشاكل بالصالون الله يسامحكم. انا بعد بدم نفس خصل ننوش، هذا شعرك والله غير ننوش، لانه يا جماعة بس في شغله. okay هلا انا ممكن يعجبني الشيء على حدا، بس انا ما بحسن اعمله، او حتى اذا عملته ممكن ما يناسبني. ليش؟ لانه كل حدا له طبيعة بشره، له طبيعة شعر، فما فينا. عرفتوا كيف؟ اجت وحده لون شعرها يعني لا okay، حتى فيني حابة تعمل شعرها مثلي تمام، فقالت لها نادو، قالت لها طيب انت شعرك انه طبيعته غير، لونه غير، فما راح يطلع. okay بعمل لك اياه خصل، بس ما راح يطلع مثل لون شعر ننوش، لان لون شعر ننوش غير. لا لا بدي اعمل مثل لون شعر ننوش يا رب دخيلك. والله شوفوا حتى والله بغض النظر عني في كثير بنات بيواجهوا هاي المشاكل. مثلا نقول شافوا صورة على الانترنت وحبوا يعملوا نفس الشعر، بتروح لعند صاحبة الصالون بتقول لها بدي نفس الشعر هذا. طيب انت شفتي شعرك لونه طبيعته اذا بيتحمل هذا اللون او ما بيتحمل، فانتم ما فيكم تقارنوا حالكم باي حدا ثاني. okay حابين تعملوا هذا الشيء بس نحن هلا هو رح يعمل، رح تعملنا الباطرش على اصوله ولا شو؟ انتبه في حمويه يا سما، للسما ناطرينك هون، انتبه على حالك. لا امي من ماشي، انتبه من الحاضر. اهلين اهلين والله، اهلين والله. اذا من الحاضر اذا استلموك مشكلة معلم، هيك ليه بتحكوا؟ ليش؟ فهدول باذنجانات وصينا على 5 كيلو كمان باذنجان، هيك بيكون عنا هلا كل تنتين تقريبا، لا ما فيهم كيلو عمي، هدول شي كيلو ونص التنتين، و5 كيلو على الطريق، 6 كيلو ونص. شو في؟ صينية كبيرة. ايه لانه هي ما صينية كبيرة. بتعرفوا بتغرف فيها. يا عيني عليك، يا عيني عليك، صينية كبيرة يا الله، بنعملها هيك كبيرة. مثل ما صح. ايوه يا عيني عليك. طيب بعد نص ساعة بدهم شي ساعة الاغراض ليوصلوا، بنشغل الفحمات وبنعمل اكل حموي. ايوه طالعين المقبلات حماتي اللي انت حياتي. يلا حبيبتي يلا. استلمت الحموية معلم. رح يستلموني. تعوا تعوا، جيت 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 جيت، انا جيت. يلا طلبت لكم اكل، تعوا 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 تعوا، والله حقكم علينا، والله والله ما خبروني، والله ما خبروني علي اليوم ما اكلين. طيب خبروني انه يخبروني. لك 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 لك، جبت لهم، جبت لهم شو اسمه جبنه، ما حدا خبرني. بطلب لهم، طلبت لهم هلا، طلبت لهم شي 20 علبة. يلا يلا حبيباتي، لك ايه ما عاد تفتح بسببك، ما عاد تفتح. واو واو. ولك خلص والله لطعميكم، ولك خلص خلص. لك ايه ولك ايه. شو بك؟ خدي يلا، خدي خدي خدي. خليني اطعمي اخوك وليه؟ روحي خليني اطعمي ريتشو وليه ننوش. وين بدي احط لها اياها؟ خد تعا تعا تعا. قتلوا بعض، قتلوا بعض. ما خبروني لهم اياها بايدي. اخ الله يفتح عينك وليه؟ يا علي. يلا خدوها، ما بعرف هون بدك تلوصوا لنا الدنيا. تعوا تعي تعي وليه؟ تعي تعي، والله الجوع كافر. يقطع عينكم جوعتوني، جوعوني البسس. ولا ارواح ارواح نشغل الفحم. خلينا نلحق الافطار يا الله، خلينا نلحق الفطور. كان نستنى النسوان ما بناكل ابدا. يلا طلع الفحمات وينون؟ العم هذا ما منظفينه؟ هذا فحم عادي. عن جد لازم اتحول لحموي. الله يفضح عينك. حمويات قوايا، ديروا بالكم. الحمد الحمويات قوايا. كان ام عوني قوية، هلا تشوفوا هيك، انا بعرفها من عوني، بعرفها بدون ما يحكي لي. مزبوط عوني؟ لا تلعب بلسان الحموي. والله ما حدا سهل بهالايام، لا حموي ولا حلبي ولا شامي ولا حمصي، ما حدا سهل. بتاكل سكينة مقلاية. الله يفضح عينك. بتاكل لك. بس شقرها مثلنا كمان هيك، نفس الشيء. حلوان بس عيونك بتطلع. يعني بدك تدفع الثمن معلم اذا اخذت حمويه. ها؟ مو كثير، سكينتين ثلاثة بحياتك. يا لطيف لهالدرجة يا زلمة؟ لا مو لهالدرجة. العمى كنت متحمس بدي اخذ حموية، الله يفضح عينك يا عوني ما عاد بدي. إيه؟ لا خذ حمصية. على اللي بياخذ حمصية بصير رئيس جمهورية. بصير؟ رئيس جمهورية. بصير رئيس، ما عاد بدي. ناقصني انا بالاخص هلا بعد حرية تعبير الرأي. ليه؟ ليه؟ شغلنا الفحمات امورهم تمام. هالملقى المستفزني، إي انا بدون شي كرهانك وما تتنظف كمان، هي مشكلة كبيرة. صرت اكرهك double triple. عم اقول له للمنقل بدون شيك، انا زلمة بحب هذا المنقل الصاج اللي عرفته، الحديد العادي، هذا المنقل وحط واشتغل عليه، هذا الصغير اللي بيجي هيك. ما بدي كل هالسكر وغطي وستيكات وهاي، هداك اضبط شيء. لسه اذا بتجي لعندي بحب جيب بلوك هيك ارميدات هدول الصغار واعمل بالارض واشوي، بستلذ هيك بالشوي اكثر. ما بعرف هالمناقل جابوه، ما كثير مقتنع فيه. قلت له بدون شيء كرهانك وما ينظفوك كرهتك triple. ايوه ايوه يا عمري. شو؟ ليش هاي بطير؟ ما عم بتطير لانك ما عم تعرف تلعب فيها. ها؟ شو عامل لها؟ شو عامل لها؟ يي يي وبابا بابا انتبه انتبه انتبه. لا هيك بتخرب بابا، بتخرب هيك. خربت، خربتوها. تجي لعندك لكن لانه بتحبك. بس هاي نطلع على الدرج نلعب فيها. okay؟ انا عم بحكي عم يلعبوا لانه لحقتهم من فوق، لانه اذا طايره هاي شايفينها والولد يلحقها من فوق مثلا متحمس تركيزه وين؟ بس باللعبة، وين بيصير؟ بيصير هون، وبعد ما يصير هون وين بيصير؟ بيصير هونيك، واحتمال يروح من هونيك لهونيك ومن هونيك لهونيك، واخر شيء تنتهي بمكان لا سمح الله. لما اهلي كبروا المواضيع هيك النتائج بتكون، بس معهم حق. سلام. ما رح يبينوا عليكم هلا. شايفين؟ عملتهم مغناطيس، خلص أزبط شي. كتير حلوين، بس لحتى نخلص فرجيكم اياهم بالتمام. هيك حلوين وهادين. هداك اللون الموجود بالفيديو ما في عندهم منه، ما بيأثر. خلص عم نعملهم هيك. ما بعرف. زيادة الخير خير. طيب دقيقة شوي، ثواني، أنا راح أجيب منسف. أنت تقديريا خبرني. تعال في عنا لأنه مناسف ما شاء الله جميع الأحجام وجميع ثواني خلي عوني إيدي ولي ما أكثركم. تعال تعال. عادي عادي ما في شيء. It's okay. Yeah, yeah, no problem. وقعوا الصواني كلها، عم نسحب صينية وقعوا الصواني كلهم. اسحب الصواني كلهم يا ابني. خلي هاي حاطينهم ليش كتار؟ فكرتهم كم وحدة انا منين جاي للمناسف؟ ليش؟ تعال تعال. قلت لك حماتي انا لطعميكم فطور اليوم. انت امرني يلا. ان شاء الله بقبر ظلامك. عوني هاد شو رايك فيه؟ ممتاز. بدك اياهم كلهم اذا هاد؟ ايه لا دبرها دبرها لا. هلا نحن اشوف انا ماني انا منين. طيب مع بصل اخضر. بس لا قصدي انا ما بس عم فهمك، يعني انا ماني من عشاق الباذنجان، بس هي بدي اياك تعرفها يعني باكل هلا حسب مع الاكله مع هي انتم اللي عاملينها. ورجيني اجيب في اصغر مشان اذا بدها تعمل اكله ثانيه. ايه جيب اصغر خلص نسوي. هلا طول بالك خليه يشوي يجهزها بعدين. كمان انت بدك اياه مشوي؟ لكن ايوه. بتشعل الشوي ريتشو. ها؟ بتشعل شوي. بكش بكش. حط زحمة المامشي. اكش انا. طيب اطلع اكش برا. وين كشاشتي؟ دقيقة عندي كشاشة والله. هدول جبتهم الهوايات والله على المنقل غير شكل، احسن من هدول بنجيبهم. حت لحم لانه ما ايه داب الدهن اللي على الهد. يا عيني عليك يا عيني عليك. خذ جبت لك هاي معي. بدك اياها تشعل اكثر ريتشو؟ ها؟ الهواية عليها دولار النار بتشعل على الدولار. شفتها مثل جناح النسر رديك. ايوه ايوه عمي فهمت علي شلون؟ انا ما بدي منك تشم ريحه الفحم. فهمت؟ ما برد. صف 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 لكم البنجان. ايوه بخشتوه؟ يا عيني يا عيني والله ما بدها كش، النار قوية، ما بدها كش، النار قوية قوية. خلص هلا بنقلبهم، نسوي الباذنجان اول. والله كثير. ها؟ بكش بكش. بكش. يعني هذا بيطلع نص اشهد ان او اقل من نص. ها؟ ما بيصفي منه كثير. لا بدنا نعبي المنسف، بدنا يعني يكون هيك من شان باعتبار انه هذا الاكلة الرئيسية. اهلا وسهلا. لسه بدنا نحط فوقها لبن. ايه لبن الغنم سميك. اكله او اثنين مشهور فيها الدول، يعني مشهورين بطبخه او طبختين معروفين، مثل عندكم في السعودية عندكم المطازيز وعندكم الكبسه السعودية. خلص يعني اذا حدا مثلا غالي عليك، عازم حدا غالي عليك عزيز عليك، او بغض النظر اذا بدك تقدره بدك تعمل له منسف كبسة سعودية، okay، او اكله المطازيز. في الجزائر وفي المغرب وفي تونس بيتخانقوا على الكسكس، هذا بيقول كسكس لنا، هذا بيقول كسكس لنا، الثاني بيقول. المهم في كل دولة مثل ما خبرتكم، الا في سوريا بلدي العزيز، في كل محافظة متميزين بشيء، يا بطبخة يا بأكلة حلو. الحموية والحماصنة بضلوا متخانقين على حلاوة الجبن. هلا شوفوا انا بحس انه الحموية معهم حق، الحماصنة انا بحبكم بحبكم كثير انا، بس الفكرة انه يعني جيتوا لعنا حاولتوا تاخذوا الكبة المشوية، فهمتوا علي شلون حاولت عمي؟ الكبة المشوية رحتوا لعند الحموية، يعني صار شغلتين، عرفتوا؟ صرتوا تقولوا الكبة المشوية لنا، نحن مشهورين فيها اهل حمص، عرفتوا؟ زائد انكم اخذتوا لهم، فمعناتها انتم اخذين كمان حلاوة الجبن للحموية، عرفتوا؟ يعني هذا اللي عم يصير. فنحن عندنا في سوريا اكثر شيء، هلا اكثر محافظة مشهورة بالاكل هي، نحن لا اكله ولا اكلتين في محافظة حلب. في محافظة حلب بيجيكم اللحمة بكرز، السماقية، السفرجلية، لدرجة حتى اذا يعني مسميين حلب حلب ام المحاشي والكبب، okay، قد ما مشهورين بالاكل عنا. فعندكم هلا مثلا بحماة كمان مشهورين بالباطرش الحموي، اللي اليوم راح يكون الافطار ان شاء الله باطرش حموي، okay، لاول مرة راح نجربه. عندكم في محافظة دير الزور مشهورين مثلا بثرود البامية، okay. فكل محافظة مشهورة بشيء، يا بأكلة حلو يا بطبخة، يعني اخذين الساحة كلها ما شاء الله عنا. فبس هيك، هاي هي البطرش الحموي، هي عبارة عن باذنجان وماذا يا عوني بينشوى طبعا مثل ما لكم شايفين هون عم ينشوى هلا قبل ما يشوي الظلام. اوه شايفين كيف عم ينشووا هلا، زائد مكوناته هي هلا راح تشوفوها خطوة بخطوة مع اللي امه حموية، عرفتوا؟ على راسي امه، باين عليكي قادرة والله، حكى لي شغلة بعدين بقول لك اياها. ليه تعالي انت وهي، ليش ما شو عملت؟ ليك جهزت كل شيء حماتي، الليمون معصور، البندورة سلقتها وقشرتها وفرمتها، والثوم خالصة. والباذنجان انت بس شو، بس شو الباذنجان يفقع عين عينك. صدق حاله. لا والله طالع له دقيقة، عمل ابشع من ريتشو هاي. بدخل بدي اطبخ الطبخة بشغل له لالن ولا عوني. انت شو عملت غير شويت الباذنجان؟ بس سؤال، انت عم تقول صح لك عوني يطبخ لك. انا مو لمست الباذنجان خلص صاروا طيبين. شو عملت؟ لمست الباذنجان. لمسته خلاص بشيل حالك طبخت؟ لسه عم تسوي الصلصه. طب ليه عم تعذب حالك وبتشيل بهاي استاذي الكريم؟ طيب بدي شيل. جيب في ملقط اصغر من هذا، ليش هالعذاب؟ يعني قامتي انا ايش دلي شوي هيك. ايوه خلص خذ هذا. جايب انا لعندك. ها شوف شلون ان شاء الله بعد شو اسمه اعدائك. يلا حبيبي يلا، انتبه لا تحرق حالك. هي اختي عم تستقبل الحجاج. عم تستقبل الحجاج. يعني يالك يا حاج، مكتوبة لك يا حاج. يلا ان شاء الله ان شاء الله. والله والله انا الله اعطاني هيك طولة العمر. ان شاء الله هيك اذا الله هيك اعطانا هيك الصحة والعمر وما صار معنا شيء مفاجئ لا سمح الله، باذن الله السنة الجاي يعني اذا مو حج راح يكون عمرة، انا وامي واختي. خلص ما في مجال. راح قلي السمنة، راح قلي السمنة، راح قلي الثوم اول شيء ونقلي اللحمة. فهمتوا علي شلون؟ بس يا الله انا والله بس ما تكتر يعني اللحمة. كثيرة هاي؟ بزيادة بزيادة حاجتك. ما بدي كتر انا، دقيقة شوي. لا تعي لهون، تعي لهون، تعي لهون، الله يفتح. خلص بس هدول مالي مع انا السمن وال خلينا ندوب هاي. كبينا سمنة برا كمان. هات ماما، هات هات هات. خدي هاي توم. توم. توم قديش بدك تحط؟ معلقة. معلقة، هدول معلقة. هات شوف هاي. هيك اشتغل لك شغلي. هاي معلقة. ايوه وهدول باقيين لمين؟ عادي لو طلع تومة لا ظاهر. بدي توم لل بدك كمان معلقة. طحينة. هاتي حماتي هاتي. هات. توم وش بتحط بهارات عوني؟ هات مو لشوف. هلا، اللحمة أول شيء بعدين البهارات. اللحمة أول شيء. ملح وفلفل أسود. ايه. و بهار حلو؟ لا. أنا متأكد في منكم يمكن بلش وين قربنا؟ ايه. دخلتوا بكرشي، دخلتوا بكرشي. نعم عنده. ايه ماشي. نقلي التومات أول. حاجتها مشان ما يحرق. هاتي اللحمة حماتي، هاتي نزلي نزلي تقلكي. نزلت قربان. كل اللهجات معي أنا. ايوه قربني هالريحة. تشك تشك راسك، تشك راسك. على الفطور، على الفطور. لأنه اللحمة فيها دهن أنا عرفتوا. أيوه هلا عوني عم يقول لي هدول اللي حطيته الحاج، قلت له هات كمان. ايوه اعطينا القديمات حماتي نحطهم كمان. طبخنا واحد. لا هون عم تطبخ لا لا لعشيرة. هاي لحمة دهية. ايه هاتيها بدنا اياها. ايوه يا سلام عليكم. شيء ما بيشبهه شيء. انت قلت بدك اياها ناعمة اللحمة، ها ما قلت لي خشنة؟ ايه ناعمة. ايوه انا لا خليته يدير واحد على الناعمة، يعني انا اعمله خشنة. ايوه ايوه حط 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 حط. يا سلام بس هيك بتخلطه. بس هلا بحط الليمون والثوم مشان ما يشفر. انت كان لازم تعمل اللبن انا برايي والطحينيه والثوم والليمون لحال، لانه الليمون خليه يسمك عشان ما ينهرس معك الباذنجان. لا هلا هيك مشان ما يسمك بحط الليمون فوق الطحينيه. طيب بدي اعمل مقبلات جديدة كثير. حلو يكون الثوم ظاهر عادي. ها انا من يعني بتحبوا الثوم؟ لا عم بمزح، يفضح عينك انا ما باكل بس الكمية. بدي اعمل مقبلات جديدة، بفكر اخر ساعة دخلت على المطبخ ما بعرف اسوي شيء جديد. يلا لنشوف، اعملي مقبلات جديدة يلا. هلا بنشوف مين طبخته انجح. لا انا صغير. هلا بنشوف. ايوه عوني ايوه. هون كمان بتحط ملح، من هيك هونيك ما كترت. سالته، ها قلت له بدك تحط معه الملح؟ قال لي لا. ايه لا هون بحط ملح. حرك حرك يا عوني حرك. لحظة لحظة استنى شوي، استنى ايدك اذا بدك. نحن عندنا تكنولوجيا. وينها هاي اذا بدك؟ مو احسن لك؟ لا خليني مشان ما ينهرس. ايه خليني هاي ما بتهرسه. خليني اجرب فيها. جرب فيها. ايوه برافو عليك، وقع المعلقة. يلا لحقوا ورا عوني، طلع مو بس ريتشو الحمد لله، كل الرجال. ايوه لا خليني على هذيك اسهل. ليش؟ اسهل لي. خلاص بس نطلع جلي يعني. انا مشان تحريك قلت هذيك مشان ما ينهرس، ولا عادي؟ لا لا عادي. ايوه ايوه يا عوني. نشوف اليوم شو اول مرة بدنا نجرب البطرش الحموي. هون حماتي عم تقلي البطاطا. يا سلام عليكم. Koltuk altı. هلا امي عم نعمل بطرش حموي، هذا بيجي طحينه وباذنجان وثوم وهيك، عرفتي؟ مو كثير. ها؟ مو كثير. هلا عم بيقول لي مو كثير، قال لي بتقطع فيه انت، يعني انه بيقطعوا ما فيه. تكثر له طحينه بعدين هيك بتنطش بالارض. بصير ثقيلة ايه. إيه. بس انا اذا بدك حط لبن شكله غبه. لا هيك منيح، لانه الصلصه والصلصه فيها مرقه. شايفه هون كثير قليله. المي هيك لازم تكون. عوني قلب الطنجره هيك ولا بدك تشيل هيك؟ لا بخفف. يلا حبيبي انا صفصف لقلك. يا سلام عليك يا عوني. لا يحترق. الله يبعث. وطيت تحته خالتي. لا لا وطى وطى تحته بس. الله يبعث مين يعينك مثل ما عانتني في هذا اليوم. الله الله. لا مبينة أكلة مرتبة هاي. يعني حماه كلها راضي عنك، يكون بعلمك. بس تنزل كمان على سوريا لازم تدوق عش البلبل الحمو. لا هيك شيء اكل، انا اكل اكل حتى حلويات من بحماه، اكل من عند قيطاز، واكل في واحد تاني، هن اثنين مشهورين، قيطاز والدويهي، مو والله لا هذا بلبنان. دريعي ولا الدويهي؟ الدريعي يمكن، يا الدريعي يا الدويهي. قيطاز انا بالنسبة لي انا بحكي ما عندي مشكلة والله، مو اعلانات ولا، بس انا اكل بالفعل حلو حلو، تاكله خفيف ما ثقيل، تاكله عنده هالحلويات المشكلة ويا عيني ويا ليلي. حطهم، ليه ما حطيتهم كلهم؟ لا كثير. حطين لمين انت كاكلين؟ لمين ترى طرشت بعينه المسكين، وليش ما حطيتهم؟ والله بفعل عليك وضعية الحماية. ايه حط معلم، كان اتركها هي من فوق طع عينك. لا لا بحطها. مشان يضل هيك هذا الشكل، فهمت علي شلون؟ نزلهم نزلهم كلهم سيد راسي، يعني اذا ما حطيتهم إيه، شلون يعني؟ يعني بتحطهم للمعكرونه، بتحطهم بالشيء. هلا انا باكل من هون، كل ما خلصوا ببرمها. ايوه. هون هون عاملين هون، خلي نفس شايف المقاسات عندك مختلفة هون عن هون، شايفهم؟ طير قدامي، طير قدامي يا عمي. هاتي هاتي رشة بقدونس. في بقدونس افتحي. شاي. هاتي شوي، لانه هلا اذا رشيتي بقدونس رح تقولي طبخت لهم. عوني في عندك مكان بالبيت، ما عرفت شو حابب ننام عندك الليلة. الله الله، هاتي شوي. ايه صح، امي كانت عم تساعدكم. ايه حماتي بنتي حياتي سلمي. بس انا امي مو بعت لكم بس تسلقوا اللحمة وانا باجي بطبخ. ما عرفتي ما عرفتي. خلص انا ما ادري ما تلحق. انا ما في شيء بيمنعني عن الطبخ. شوف لي شوف لي الفن بالتزيين، انت شوف لي ريتشو بالتزيين. بقدونس بقدونس. الله. ايديك. يلا يا حبايبي يلا. ريتشارد لازم هيك تساوي ريتشارد. I love you. لازم تساوي I love you. هاي الحركة. ايه شو رايك عمي؟ بمزح يا عمي. انت علي شلون؟ يلا حبيبي يلا، يلا حبيبي يلا، يلا حبيباتي يلا. بعده بعده بعده. الله، وهذا البطرش الحموي اصبح جاهزا، ويا عيني وحماية سما. شوفوا لي هالشوفي عن سلم الايدين يا خرج تاخذ صورة معه. شو رايك يا عمو؟ الله يسلمك، يعطيك العافية، يعطيكم العافية كلكم، فهمتوا علي شلون؟ لازم يكون توم كثير. لا ما كثير. ما بعرف انا ما انت التوم اللي عندك بلدي. يمكن. ايه ايه بدي ثقيل. اربع خمس اسنان هي كلها. ايه اربع خمس سنايات لهي كلها. التوم اربع خمس سنايات قد راسين توم العدة. طبعا. بنحط لها كمان صنوبر. ايه صنوبر. بس صنوبر لحاله لازم، ما بينحط معه شيء. انا هيك بعرف. هلا بالشام عند بوز الشدي بحط كل شيء. دوز وكاجو وصنوبر وبندق. ما بعرف انا بحس بالاكل الاطيب شيء. وعندي تعليق. كاجو واللوز والصنوبر. حل عننا بقى، اعطيني وين العصاي؟ ما في عصاي. لو كويتها بالسمن البلدي اختلفت معك من الارض السما. ايه.